عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. أنا الصيدلاني حيدر سمر، واليوم نتكلم عن نيو دراج في سلسلة أشهر 300 دواء في الصيدليات العراقية. اليوم نتكلم عن واحد من أشهر أدوية الكف سيرب اللي هو البروسبان. زين، البروسبان كف سيرب. اليوم راح نحكي راح نتعلم المعلومات، نجاوب على شنو البروسبان، what is prospan and what they are used. شنو المعلومات اللي لازم نعرفها قبل لا نستخدم البروسبان، شلون how to take prospan والسايد افكت، وهل هو سيف للبريجننسي or not. زين، راح نجاوب أول سؤال. أولا، البروسبان هو عبارة عن يعني مجموعة من الأعشاب مستخلصة للأعشاب وعشبة اللبلاب أو الإيفي بيكت، عشبة الإيفي. فهذا مستخلص من هاي العشبة ومسوينه على شكل سيرب. زين، سيرب المن سيرب حتى يعالج لنا الكف، وخاصة الويت برودكتيف كف. يعني شنو الويت برودكتيف كف؟ يعني القحة اللي تنتج بلغم، القحة مو القحة اليابسة، القحة الرطبة. تمام. زين، اللي مثلا تصاحب COPD أو lower respiratory infection أو حتى upper respiratory infection. تمام. زين، أو السموكر. زين، أو القحة أو الكف اللي ويا الكمان كولد. زين، شنو الأشياء اللي أني يعني لازم أعرفها قبل لا أخذ البروسبان؟ أولا، إذا أني عندي ألرجي تجاه إحدى مكونات البروسبان، هاي أول نقطة. إذا أنا عندي حساسية من هاي نبتة اللبلاب. ثانيا، children under 1 year، الأطفال اللي هم أقل من سنة. زين، ثالثا البريجننسي رابعا البريست فيدينج، ما يصير ننطيه للي عندهم ألرجي أو حساسية من هذا الدواء، ما يصير ننطيه للأطفال أقل من سنة، وما يصير ننطيه لا للحامل ولا للمرضى. هسه هاي أهم الملاحظات اللي المفروض شنو ننطيها. زين، شنو المن أقدر أنطيه؟ هو عبارة عن شوجر فري والكحول فري. يعني شنو؟ يعني أقدر أنطيه للي عندهم قحة وعنده سكر أو عندهم ضغط. هذا جدا أمين. تمام. يعني الإنسان اللي عنده قحة رطبة بها بلغم وعنده سكر أو ضغط، أأمن شيء البروسبان. وضحت؟ زين، الجرعة من سنة فما فوق، من سنة فما فوق. أقدر أنطي 2 مرات باليوم، صباحا ومساء. أوكي. من سنة فما فوق أقدر أنطي 2 cc مرتين باليوم، أو أقدر أزود ل 2.5 cc مرتين باليوم. من 5 سنوات فما فوق أقدر أعطي 5 cc مرتين باليوم باي 2. والكبار توصل حتى 10 cc مرتين باليوم. أوكي. زين، فترة استخدامه أسبوع، 7 أيام، 7 day. تمام. فترة استخدامه 7 day. طبعا للعلم الشراب بعد الفتح يبقى عندك 28 يوم صالح للاستعمال.
وهو السايد بالنسبة للسايد افكت، فالسايد افكت جدا قليل، جدا قليل. اوكي، هاي صورته، هاي صورته البروسبان، ونلتقيكم على كل خير.